Salut à tous, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نهضروا على درس جديد ديال rapporter un discours. Bien sûr, rapporter un discours ملي كيكون عندنا le verbe introducteur au présent ماشي au passé. في هذا الدرس ديالنا غادي نشوفوا شنو هو un discours direct et un discours indirect. وغادي نشوفوا شنو هو le verbe introducteur وكيفاش كنحولوا من le discours direct le discours indirect. Rapporter un discours. شنو هي rapporter un discours? On parle du discours rapporté quand une personne rapporte les paroles. كنهضروا على le discours rapporté ملي كيكون عندنا واحد الشخص كيوصل الهضره. Il rapporte les paroles d'une autre personne ديال واحد شخص آخر قالهم. D'accord? Ou bien ses propres paroles أو لا الكلام ديالو الشخصي. D'accord? يعني rapporter un discours هو أنه واحد الشخص كيوصل لنا شي هضرة قالتها une autre personne أو لا قالها هو نيت براسو. D'accord? Il y a deux types de discours rapportés. عندنا جوج أنواع ديال le discours rapporté, soit le discours direct ou bien le discours indirect. غادي نشوفوا شنو هو le discours direct et bien sûr غادي نشوفوا شنو هو le discours indirect. Le discours rapporté direct ولا le discours direct الخطاب المباشر شنو كيكون فيه les paroles الهضره اللي كيوصل لنا هذا les paroles sont rapportées وكتكون encadrées du guillemet كتكون فيها دوك جوج معقوفات encadrées du guillemet. يعني في le discours direct كيكون عندنا لي دو بوين لي guillemet. غنشوفوا في l'exemple وغادي نفهموا مزيان. Les paroles sont rapportées comme elles ont été prononcées. هاد لي بارول تعاودوا لينا كيف ما تنطقوا يعني كيف ما نطقهم داك الشخص اللي قال لينا ديك الحاجه. D'accord? On place deux points après le verbe introducteur. واحد الحاجه اخرى كتكون كنديروا deux points كيف اللي عندنا في l'exemple هنا après le verbe introducteur. من بعد le verbe introducteur اللي غادي نشرحوا من بعد شنو هو le verbe introducteur. نشوفوا معانا هذا l'exemple اللي عندنا هنا. Le réceptionniste هو داك الشخص اللي كيكون par exemple في l'hôtel وكيدير الاستقبال. D'accord? Le réceptionniste a dit قال le petit déjeuner الفطور est servi entre 7h et 9h. يعني الفطور تسيرفا تعطى بين 7 و 9. شنو كتلاحظوا معايا هنا؟ هاد الهضره اللي تقالت لينا هنا هي ديك الهضره اللي قال داك الشخص كيف ما نطقها. لو بتي ديجوني اي سيرفي اونتر 7h et 9h. وشنو كتلاحظوا هنا عندنا لي دو بوين وعندنا لي غيومي. يعني في لو ديسكور ديريكت كيكونوا عندنا لي دو بوين كيكونوا عندنا لي غيومي وكيكونوا عندنا لي بارول كيما تنطقوا comme elles ont été prononcées. D'accord? واحد الحاجه في لو ديسكور ديريكت كيقدر يكونوا عندنا لي بوين دانتيروغاسيون علامه الاستفهام ويقدر يكونوا عندنا لي بوين ديكسكلاماسيون علامه التعجب. داكور؟ ولكن في لو ديسكور انديريكت اللي غادي نشوفوا دابا ما كيكونوش عندنا دوزو. بالنسبه للو ديسكور رابورتي انديريكت او الخطاب الغير مباشر كنقولوا les paroles sont rapportées dans une proposition subordonnée. هنا هي la proposition subordonnée يعني كتكون عندي هذه كلا قلتي une seule phrase كتولي عندي هاد la partie هي la subordonnée la proposition subordonnée. Les paroles sont rapportées dans une proposition subordonnée. On ne trouve plus les signes de ponctuation. ما كنلقاوش مازال لي سين ديال ponctuation. Les deux points et les guillemets et les points d'interrogation, les points d'exclamation هادو كيتسموا les signes de ponctuation ما كنلقاوهمش comme dans le discours direct. اللي كانوا عندنا في le discours direct ما كيبقاوش عندنا في le discours indirect ملي كنحولوا. هذا هو الفرق بين le discours direct و le discours indirect. ندوزو l'étape suivante. دابا هنا غادي نهضروا على لي فيرب انتروديكتور. شنو هما دوك لي فيرب انتروديكتور اللي كنا شفنا هنا؟
بحال دابا في هاد ليكزومبل هذا اللي بالصفر وفينا داكوغ. نرجعو لاباج ديالنا. Les verbes introducteurs sont appelés les verbes du dire. كيتسموا كذلك أفعال ديال dire. علاش؟ حيت le verbe dire هو c'est un verbe de déclaration. En général شنو هما les verbes introducteurs؟ هما les verbes اللي كيخليوني نعرف داك الشخص واش كيقول. par exemple كنقولوا les verbes dire ولا par exemple ajoute كيزيد شي حاجة، explique كيشرح، annoncer يعرض، assurer يضمن، confirmer يؤكد، constater يلاحظ، déclarer يصرح la déclaration تصريح، expliquer يشرح، remarquer يستخلص ولا يستنتج، informer يعلم، préciser يحدد، prévenir يتوقع، promettre يعيد، raconter كيعاود شي حاجة une histoire ou bien quelque chose، répondre par exemple répondre à une question كيجاوب. d'accord. هاد لي فيرب انتروديكتور هادي هي الأهمية ديالهم، هادي هي لامبورطونس ديالهم، انهم كيوريوني داك الشخص شنو كيدير. داكوغ. باغ اكزومبل هادو اللي شفنا اللي شرحنا دابا في الاول هما لي فيرب انتروديكتور اللي كيصلحوا بوغ لي فراز ديكلاراتيف. ولكن ملي كنبغيو نسولو باغ اكزومبل، ملي كيكون داك الشخص كيسول اش كنستعملو؟ يا اما كنستعملو دوموندي، يعني لو فيرب لو بلو كورون دو لانتيروغاسيون ديال الاستفهام. في لو كا ديال لي فراز انتيروغاتيف كنستعملو demander, mais on peut aussi utiliser d'autres verbes qui impliquent une question. ولكن نقدروا نستعملوا d'autres verbes qui servent à poser des questions. بحال chercher à savoir، باغي كيقلب انه يعرف، ou bien vouloir à savoir باغي يعرف، ولا interroger اللي هي يسألوا اللي جات من le mot interrogation. d'accord. يعني في l'interrogation كنستعملوا هادو اللي عندنا هنا، وفي la déclaration كنستعملوا هادو. وعندنا لوطخ كا اللي ما كاينش هنا اللي هو في لو كا ديال الامر اون فراز امبيراتيف كنستعملو دوموندي. داكوغ. في الامر كنستعملو دوموندي يطلبوا. نقدروا نستعملو في الامر كذلك دير، ولكن غالبا كنستعملو دوموندي. ندوزو كيفاش نحولو من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت باش نفهمو اكثر. هادو بالنسبه لي كا اللي عندنا هنا، لي كا ديال لي فراز ديكلاراتيف و لي اون فراز امبيراتيف. وغنشوفوا ان اوتر اكزامبل لي كا ديال لي فراز interrogative. Quand on passe du discours direct au discours indirect, on fait quelques changements. من كنحولوا من le discours direct le discours indirect كنديروا بعض التغييرات. فاش؟ Alors, on modifie les pronoms personnels. Les pronoms personnels كيتبدلوا. بحال je، بحال هنا شنو اللي كيتبدل غير اللي كيكون عندنا entre guillemets. داكوغ. اللي كيكون بين المعقوفتين بحال هنا جو ولات ال. كيتبدل لينا كذلك لي زادجيكتيف بوسيسيف. لي زادجيكتيف بوسيسيف هما بحال ما طاسا، مون، طون، سون، نوتر، فوتر، لور، نو، فولور، افيك اس. هادو هما لي برونوم لي زادجيكتيف بوسيسيف. و لي زادفيرب دو طون اي دو ليو، اظرفه الزمان والمكان حتى هما كيتبدلوا. نشوفوا هاد لي زيكزامبل. الوغ عندنا في هاد لو طابلو اللي عندنا إلا شفتو معايا لا بروميير كولون هنا عندنا لو ديسكور ديريكت، وفي لا دوزيام كولون عندنا لو ديسكور انديريكت. غادي نشوفو كيفاش كنحولو من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. داكوغ. في البروميير اكزامبل اللي عندنا هنا عندنا elle dit هو يقول je viendrai chez vous، انا غادي نجي عندكم. داكوغ. الفيرب venir. فهنا ملي حولنا هاد لابارتي راه ما كنحولوهاش. elle dit هو يقول، كنحيدو لي دو بوين اي لي غيومي، لي دو بوين اي لي غيومي. ديما الا كان عندي هذا اللي في الداخل اون فراز ديكلاراتيف كندير لا هادي كو لا كومبليتيف كو. داكوغ. وهنا كندير لي شونجمون حيت ما ديش يبقى عندي جو ولينا كنهضروا عليه هو اللي قال. ال دي شكون اللي قال؟ هو. داكشي علاش خصو تكون ال viendra chez nous. غادي يجي عندنا حنا
Elle dit qu'il viendra chez nous. Le deuxième exemple. Elle dit, هي تقول, je ne veux pas, أنا ما بغيتش, je ne veux pas. Elle dit, خليناها la même, حيدنا les deux points et les guillemets, زدنا la complétive que, حيت هذه c'est une phrase déclarative. Elle ne veut pas. هي تقول بأنها ما بغاتش. لا تريد. D'accord? Le troisième exemple. هنا تردوا معايا البال عفاكم. Je dis أنا أقول dépêche-toi. قلت ليه dépêche-toi أسرع. هنا أمرته dépêche-toi. أمرته أنه يتسرع. se dépêcher. D'accord? يعني في لو كا ملي كيكون عندي أمر une phrase impérative ما كنديرش que. كندير de. Je te dis, أنا قلت لك de te dépêcher. أنا قلت لك باش تسربي. D'accord? ديما de plus le verbe à l'infinitif. ديما de plus le verbe à l'infinitif. يعني ديما إلا كان عندي جملة آمرة une phrase impérative كندير de ما كنديرش que. D'accord? نشوف l'autre exemple, le quatrième cas. Elle dit, هو يقول, demain elle fera bon. غدا غادي يكون الجو مزيان. D'accord? Elle dit, هو يقول que, حيدنا لي دو بوين لي guillemets درنا que, demain elle fera bon. demain غادي يكون الجو مزيان. داكوغ درنا que. لهاد ليكزامبل الاخر لو ديرني اكزامبل ما غاديش نديروه حيت هنا عندنا لو فيرب انتروديكتور في الباسي وهذا الدرس اللي غادي نشوفه من بعد في لا فيديو اللي غادي ندير لكم من بعد. هاد ليكزامبل اللي شفنا دابا في هاد لو طابلو بالنسبه الا كانوا عندي اونتر بارونتيز هنا entre guillemets, pardon, une phrase déclarative ou là une phrase impérative. قالينا ملي كيكون عندنا une phrase interrogative. هي اللي غنشوفو في هاد ليكزامبل في هاد لو طابلو سويفون. في لو كا ديال لي فراز انتيروغاتيف غادي تلاحظوا معنا ملي كنبغيو نديرو دي فراز انتيروغاتيف غالبا كنسولو دي كيستيون بحال habitez-vous ici واش كتسكن هنا. Je vous demande, أنا كنطلب منكم habitez-vous ici. منين غادي نحولوها ما غاديش نديرو que ما غاديش نديرو de غنقولو je vous demande بحال هنا si vous habitez ici. أنا كنطلب منكم واش حيت c'est une question هي si كنديرو si ملي كيكون عندنا une phrase interrogative كنديرو si ما عدا إلا كانوا عندي d'autres cas اللي كنسولو يا إما على الزمان كنقولوا quand بالنسبه لو طون ou bien كنقولوا où فين بالنسبه للو combien شحال بالنسبه ou bien comment بالنسبه لا مانيير ولا كنسولوا على n'importe quoi بحال كيسكو شنو. داكوغ يعني ملي كيكون عندي quand كنخلي quand نيت ما كنديرش سي. ملي كيكون عندي où كندير où. ملي كيكون عندي combien كندير combien. ملي كتكون عندي كيسكو كندير ce que. داكوغ par exemple حنان demande à Philippe. حنان كطلب من فيليب tu pars quand غادي تمشي امتى. في الجواب غادي يكون عندنا حنان demande à Philippe quand elle part. امتى غادي يمشي. داكوغ غادي بطريقه غير مباشره لو ديسكور انديريكت. فهنا عاوتاني elle veut savoir où habitez-vous. بغا يعرف في بغا يعرف هنا كيف ما قالها لي قال لي où habitez-vous فين ساكن. في لو ديسكور انديريكت elle veut savoir où habitez-vous. بغا يعرف فين ساكن. Elle demande combien ça coûte. كيطلب elle demande combien ça coûte. شحال ساوي هادشي. Elle demande combien ça coûte. هنا بطريقة مباشرة غير مباشرة كيطلب منه شحال ساوي ديك الحاجة. Je veux savoir qu'est-ce que tu achètes. بغيت نعرف شنو كتشري. داكوغ je veux savoir هنا بطريقة غير مباشرة لو ديسكور انديريكت. je veux savoir ce que tu achètes. بغيت نعرف شنو اللي كتشري. داكوغ يعني هكذا كنحولو من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. في اول حاجة كيف قلت لكم كنشوفو الداخل ديال لي غيومي واش هي اون فراز انتيروغاتيف. الا كانت اون فراز انتيروغاتيف جمله استفهاميه كنديرو كيف ما درنا في هذا لو طابلو. ملي كيكون عندي اون فراز ديكلاراتيف كنستعملو كو. وملي كتكون عندي اون فراز امبيراتيف كنستعملو دو بلس لو فيرب à l'infinitif.
وبيان سور كنحيدو لي دو بوين وكنحيدو لي غيومي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.